السلام عليكم وأهلا بكم في قناتي. النهاردة هنتكلم عن واحد من الأماكن المرعبة الموجودة في مصر، قصر البارون، اللي ينفع يكون مكان تتصور فيه قص الأشباح من كتر الأساطير اللي بتتقال عنه. يمكن عشان شكله، أو يمكن عشان أصوات الأشباح اللي الناس بتسمعها. طب ما تيجوا نعرف إيه حكاية قصر البارون. بس قبل ما نبدأ الفيديو ياريت تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس عشان يجيلكوا إشعارات بأي حلقات جديدة. في نهاية القرن ال19، وبالتحديد بعد كام سنة من افتتاح قناة السويس، وصل مصر المليونير والمهندس البلجيكي إدوارد إمبان، اللي كان بيحمل لقب بارون، اللي منحوا ليه ملك فرنسا تقدير لمجهوداته في إنشاء مترو باريس. السفر باستمرار كان هواية عند البارون، عشان كده هنلاقيه زار بلاد كتيرة زي المكسيك والبرازيل والكونغو والهند اللي عاش فيها سنين طويلة. ومن عشقه للأساطير الهندية القديمة قرر إنه يدور على مكان تاريخي أقدم يعيش فيه، وطبعا ما كانش قدامه إلا مصر. عشق البارون لمصر وصل لحد الجنون، وأخد قرار مصيري إنه يعيش في مصر لحد وفاته، لدرجة إنه كتب في وصيته إنه يدفن في مصر حتى لو مات في أي مكان تاني في العالم. وطبيعي عشان يعيش البارون في مصر كان لازم إنه يلاقي مكان يقدر يعيش فيه بقية حياته، وفعلا اختار مكان عشان يبني فيه القصر بتاعه في الطريق الصحراوي شرق القاهرة، وأخد قرار إنه يبني قصر ملوش مثيل في الدنيا كلها. بس كان واقف قدامه اختيار الشكل اللي يبني عليه القصر، لحد ما وقعت عينه على تصميم لقصر في غاية الروعة من إبداع فنان فرنسي اسمه ألكسندر مارسيل. وكان التصميم خليط بين فن العمارة الأوروبي والهندي. ما ترددش البارون لحظة واشترى التصميم ورجع بيه على مصر، وكلف مجموعة من المهندسين الإيطاليين والبلجيكيين إنهم يبنوا له القصر في المكان اللي اختاره. وبعد 5 سنين اكتمل بناء القصر اللي بيضم تماثيل على شكل أفيال وبرج على قاعدة متحركة بتدور كل ساعة عشان اللي قاعد فيه يقدر يشوف اللي حواليه من كل الاتجاهات. معظم الأقاويل اللي خلت قصر البارون مكان مرعب بتقول إنهم بيسمعوا أصوات نقل أثاث جوه القصر من مكان للتاني في نص الليل، وبيشوفوا أنوار بتنور وتنطفي فجأة. وكمان سنة 82 شاف كتير من الناس اللي ماشية في الشارع دخان خارج من غرفة القصر الرئيسية، وبعدها ظهرت نار وانطفت لوحدها من غير ما حد يطفيها. طب ايه السبب في كل الحكايات والغموض بتاع القصر ده؟ يمكن يكون واحد من الأسباب وجود أوضة وردية في بدروم القصر كان البارون محرم دخولها على بنته وأخته، وأبواب الأوضة دي كانت مفتوحة على مدخل سرداب بيوصل لكنيسة البازيليك اللي اندفن فيها البارون بعد وفاته. أو يمكن القصة الشعبية اللي بتقول إن روح البارونة صارت بسبب إن أخوها اتأخر في إنقاذها بعد ما وقعت من بلكونة أوضتها، وإن ده عطل طروس دوران البرج اللي ملفش من يومها لحد دلوقتي. وأقاويل تانية عن إن البارون نجح في إنه يحضر روح أخته عشان يعتذر لها عن إنه مقدرش يلحقها قبل ما تموت، وإن روحها ما قبلتش الاعتذار، وده سبب للبارون حالة اكتئاب أدت في النهاية لوفاته. غموض القصر جذب انتباه ناس كتير، لدرجة إن في شركات إنتاج فنية أجنبية كانت بتعرض أموال كتيرة عشان تقدر تدخل القصر وتصور فيه بعض المشاهد. والأكتر إثارة في الموضوع إن أغلب المشاهد اللي كانت حابة تصورها شركات الإنتاج دي هي مشاهد رعب، وده إن دل على شيء فبيدل على إن قصة قصر البارون مش مقتصرة على المصريين بس، لا دي وصلت للعالم كله، وهتفضل حقيقة قصر البارون لغز محدش قادر يحل. بكده نكون خلصنا حلقة النهاردة، أتمنى تكون عجبتكم. ما تنسوش تعملوا لايك وشير للفيديو لو عجبكم، واستنوني في الحلقة الجاية.